السلام عليكم. انا اول اعرفكم بنفسي. الناس اللي مش عندها الفيس مش هيبقوا عارفيني طبعا. انا مصطفى محمد، وانا جاي النهارده اتكلم عن حاجه خانقاني، يعني حاجه خانقاني انا شخصيا، واكيد خانقه ناس كتير، وحاسس ان هي بقت بتحصل كل يوم وبتحصل في اي وقت. يعني حاجه فعلا موجوده في المجتمع، بقت عاده. تمام. انا النهارده اتكلم عن الميكروباص واللي بيحصل في الميكروباص، واللي اكيد حد فينا مر بيه في حياته. اول موقف ويعتبر اسخفهم بالنسبه لي، يعني ابقى قاعد في الميكروباص، تمام، ماسك الموبايل بتاعي وقاعد فاتح الفيس، بلعب صابوي، بعمل اي حاجه. هو ده مفروض صابوي طبعا، بس مثلا يعني، وقاعد بعمل اي حاجه خاصه بموبايلي برايفت، انا ارميه احطه لا مؤاخذه في جيب اللي جنبي بتاع، انا في اللي انا عايزه. قاعد تلاقي واحد قاعد جنبك كده، شكله قديم وغتت. انت اول ما تدخل في الميكروباص تلمح ان هو غتت، يعني في ناس تشوفها تعرف ان ده الراجل ده غتت، ده غتت. تمام. تقعد جنبيه بقى اللي توصل له، تفتح الموبايل تلاقيه، يعني انت قاعد جنبه كده، هو هتلاقيه عينه، تبص له، انت عايز ايه؟ يعني لو انت عايز تقول له في ايه، مالك؟ تبص له، بص قدامك. في ناس رخمه بتفضل باصه في الموبايل، يعني اللي هو لو اديته بسكينه في وشه برضه مش هيفرق معاه، هو عايز يشوف الموبايل ده ايه، حتى لو ممكن يبقى سرحان اصلا، بس هي دماغه واخده الوضعيه دي. تمام. تيجي تاني، انت ماسك موبايل تلاقيه ومتنح، في ايه؟ اكيد طبعا مرينا بالموضوع ده، اكيد. يعني مفيش بني ادم ما مرش بيه. يعني اللي هو يعني، طب انت عايز ايه؟ ممكن تسيب الميكروباص وتنزل اخر ما تزهق، يعني ما الراجل ده يكون عارف اسرارك، يعني لو انا ناقص لازم عليه سجاير. تاني نوعية، وتعتبر يعني الاوحش في الحر، في الحر والقرف والفرهدة، الشخصية اللي بتركب الميكروباص وبتسخن، اللي هو بص بيركب الميكروباص ويعمل لك كده، اللي هو مش قاعد في الميكروباص، لا، قاعد في صالون بيتهم، مش في صالون بيتهم، ده قاعد على الكرسي الهزاز بتاعه وهو صغير ده وبيلعب بيه. تيجي تركب، لو سمحت بس ممكن شوية عشان أنا قاعد مزنوق، أنا مش قاعد، أنا لا مؤاخذة قاعد على النص، سمحت شوية بس. بيعمل لك كده كده، دي ما فيش حاجة كده، دي اللي هو لا مؤاخذة بيريح العضلة مطرح ما كانت قفشة، بعد كده بيرجع يقعد تاني. حاجة سخيفة يا جدعان، والله والله حاجة سخيفة. ايه ده؟ لا مش ممكن. تالت نوعية بقى، ودي اللي يمكن أكيد بالذات الناس اللي ساكنة في الهرم هتعرف الموضوع ده أكتر. الناس اللي ساكنة في الهرم اللي بتركب العربيات الفلوكس البيضة دي، اللي هي متعرفلهاش دي جاية منين دي، يعني ايه نوعيتها، شبه الدودة كده وهي ماشية، يعني تحس ان هو شوية دود وفكوا من بعض. عربية كده غريبة كده، بابها على طول مفتوح، صيف شتا بابها على طول مفتوح، مع انه ممكن يتقفل بس هو بابها على طول مفتوح. النوعية التالتة دي اللي هيحسوها بتوع الهرم وفيصل أكتر، اللي تلاقيه قاعد جنب الشباك، يعني العربية كلها كده باب، في شباكين كده وممكن يركب جنب سواق، لا بس هو ايه، يعني أول ما بيطلع العربية تلاقيه قاعد كده في الكنبة اللي ورا، قاعد كده ما بيتحركش، حتى لو نازل آخر الخط، لو جاي مع السواق أصلا وهيجرش معاه، بس هو خلاص، هو ارتاح كده. تمام. تطلع مثلا بشيلة، تطلع شايل فيل فوق دماغك، هيعمل لك كده، يعمل لك رجله كده، بيجيبها يمين سنة بس سيكة كده، حاجة لا تذكر يعني، وتقوم طالع باللي انت بقى شايله، بقى شايل تموين بقى، زيت يدلق عليك، سكر، مش مهم، المهم ان هو قاعد ودايما، يعني يعني لازم، يعني حاجة غريبة والله، حاجة مستفزة. تخيل انت تصحى من النوم على الصبح تشوف الاشكال دي، تشوف واحد قاعد لك بيعمل لك كده، تقول له اتاخد يعمل لك كده، ايه ده؟ ايه يا جدعان ده؟ انا النهارده كنت بس عايز اقول لكم يعني على المشكله بصراحه اللي خنقتني جدا، لدرجه ان انا كنت عايز اشارككم بيها، اعرف ان ده بيحصل للناس دي كلها ولا لا، ويا ريت يكون دمي مش تقيل عليكم، ومتشكر جدا.